عليكم الخوت، جينا اليوم بغينا نوريكم الحصاد ديال 150 درهم، حيت دابا راه ولات ب 300 درهم. الحصاد ديال 150 درهم هو هذا، ها تريح. اما ديال 250 ها دير هكا، توقف بحال هكا وما يطيحش لك هاد الشيء هذا بحال هكا اللي كيطيح لي انا، حيت هاد الشيء هذا صافي بزاف بداو كيطيحو. وتعبدها بحال هكا وانت تهنى. ولكن ديال 150 درهم هاد الشيء اللي قلت لك، تعاود تريح الارض وتعاود تقطع الزرع. اما ديال 250 درهم راه الا ما زيرتينيت والله ما يقبلك شي واحد، وما يطيحوا لك بحال هادو، وما يكونش عندك بحال هاد المنجل هذا. يلا تحياتي لكم الخوت.